الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها الناس إذا عظمت سيرة شخص وحسنت صفاته وأفعاله وكثرت منجزاته تداول الناس سيرته وتمنوا رؤيته واستمعوا لقوله. وفي التاريخ البشري عظماء من قادة وعلماء وأدباء وأسقياء وشجعان يتداول الناس قصصهم ويتلون سيرهم ويستمتعون بأخبارهم ويتمنون بعد ما لهم وودوا لو أنهم رأوهم وجالسوهم واستمعوا لهم. هذه الأمنيات من بشر في بشر مثلهم. فما الظن برؤية الرسل عليهم السلام ثم ما الظن برؤية الله تبارك وتعالى. هنا وهناك فقد ترخص الدنيا وما عليها. وكم تعلقت قلوب المؤمنين برؤية ربهم سبحانه وتعالى. إنها ليست كأي رؤية مهما كانت. أيها الناس، رؤية من خلقك ولم تكن شيئا، ورؤية من هداك لما يصلحك ولولاه سبحانه لبعد، ورؤية من علمك ولولاه لضللت، ورؤية من علمك أنه ربك وخالقك وأرسل لك رسله وأنزل عليك كتبه وفصل لك بداية الخلق ونهايته وعاقبة المؤمنين ومصير المكذبين. إنها رؤية من أنعم عليك في نفسك ووالديك وأهلك وولدك ومالك، ورؤية من دفع عنك الضر وأنت لا تدري، ورؤية من له في كل لحظة نعم متجددة عليك وألطاف تحيط بك، ورؤية من تحتاجه في حياتك وبعد مماتك، ومن أنت مفتقر إليه في كل أمورك، ورؤية من كان حليما على جهلك وصبورا على أذاك وقد أمهلك في معصيتك وفتح لك أبواب التوبة ودلك على طرق الطاعة، وكان قادرا أن يهلكك ويعذبك ويبدل به غيرك. قال تعالى: إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. وهو ذو الجلال والكمال والجمال، وهو الجميل الذي خلق الجمال، فكل جمال في خلقه فهو دليل على جماله سبحانه وتعالى. قال أعلم خلقه به صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال. رواه مسلم. فمن لا يشتاق برؤيته بعد هذا كله؟ كم تعفرت الجباه على الأرض لنيل رؤيته سبحانه، وكم سخت الأيدي بالبذل لأجلها، وكم لهجت الألسن داعية بها، وكم خشعت القلوب وصحت العيون عند ذكرها. لا يسهو المصلي في صلاته ويغفل الداعي في دعائه. فإذا ذكرت رؤية الرب سبحانه في الدعاء رجع الخشوع واهتزت القلوب وتنبهت النفوس، لأنه أمر عظيم، بل هو أعظم أمر وأعظم أمنية وأعظم جزاء وأعظم فوز. هذه الرؤية مذكورة في القرآن الكريم تعريضا وتصريحا وترغيبا وتشويها، وتواترت بها الأحاديث النبوية وأجمع عليها الصحابة والعلماء والأئمة. وآيات لقاء الله تعالى في القرآن من أدلة رؤيته سبحانه، لأنه من لوازم اللقاء الرؤية والمعاينة. قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى: من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت. وفي قوله تعالى: تحيتهم يوم يلقونه سلام. قال الإمام البغوي رحمه الله: أجمع أهل اللغة أن اللقاء هنا لا يكون إلا معاينة ونظرا بالأبصار. وقال العلامة ابن القيم رحمه الله: وأجمع أهل اللسان على أن اللقاء متى نسب إلى الحي السليم من العمي والماني اقتضى المعاينة والرؤية. قال أنس رضي الله عنه: فكنا نقرأ أن بلغوا قومنا أن قد لقينا ربنا فرضي عنا وأرضانا ثم نسخ بعد ذلك. رواه الشيخان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. متفق عليه. وذكرت رؤية الله تعالى في القرآن صراحة في قول الله تعالى مشوقا للمؤمنين: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. هذه الوجوه الموصوفة بالنظرة وهي الحسن والسرور والنعومة قد استنارت وأشرقت بما هي فيه من النعيم، تنظر إلى ربها سبحانه فيكتمل نعيمها بنظرها إليه عز وجل. قال ابن عباس رضي الله عنهما: تنظر إلى ربها عيانا بلا حجاب. وقال الحسن البصري رحمه الله: تنظر إلى الخالق وحق لها أن تنظر وهي تنظر إلى الخالق. وفي آية أخرى قال الله عز وجل: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. فالحسنى هي الجنة وما فيها من النعيم المقيم، والزيادة هي النظر إلى وجه الله الكريم والأنس بقربه وسماع كلامه والفوز برضاه. وفي حديث صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة يقول الله تبارك وتعالى: تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقولون: ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟ قال: فيكشف الحجاب فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل. وفي رواية: ثم تلا هذه الآية: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. رواه مسلم. وفي موضع آخر قال سبحانه: ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وقال جابر وأنس رضي الله عنهما: هو النظر إلى وجه الله الكريم. وقال سبحانه في الكفار: كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. قال الحسين بن الفضل رحمه الله: كما حجبهم في الدنيا عن توحيده حجبهم في الآخرة عن رؤيته. قال الإمام مالك رحمه الله: لما حجب الله أعداءه فلم يروه تجلى لأوليائه حتى رأوه. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: فلما حجبهم في السخط كان في هذا دليل على أنهم يرونه في الرضا. ومن شوقنا لرؤية ربنا سبحانه وتعالى فإنا ندعو بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم في سؤال الرؤيا: ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك قرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مزلة. عباد الله، ادخر الله تعالى نعيم رؤية عباده له في الدار الآخرة ومنعهم في الدنيا منها لضعفهم وعدم قدرتهم على تحمل رؤيته. ولذا فإن من ادعى أنه رأى الله تعالى عيانا فكلمه سبحانه مباشرة أو نحو ذلك فهو كذاب نشر كما يزعم ذلك غلاة الصوفية. فإن الله تبارك وتعالى لا يرى عيانا في الدنيا، وقد طلب كريمه عليه السلام رؤيته فلم يروه. فلما قال تعالى: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك
تبت إليك وأنا أول المؤمنين. ولشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في معرض رده على منكر رؤية الله تعالى في الآخرة كلام عظيم متين يشرح فيه لما لا يستطيع أهل الدنيا رؤية الله تعالى عيانا. فيقول رحمه الله: والموجود الواجب الوجود أكمل الموجودات وجودا وأبعد الأشياء عن العدم، وهو أحق بأن يرى، وإنما لم نره لعجز أبصارنا عن رؤيته لا لأجل امتناع رؤيته، كما أن شعاع الشمس أحق أن يرى من جميع الأشياء. ولهذا مثل النبي صلى الله عليه وسلم رؤية الله تعالى به فقال: ترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته شيئا. شبه الرؤيا بالرؤيا، وإن لم يكن المرء مثل المرء، ومع هذا فإذا حدق البصر في الشعاع ضعف عن رؤيته لا لامتناع في ذات المرء بل لعجز الرأي. فإذا كان في الدار الآخرة أكمل الله تعالى الآدميين وقواهم حتى أطاقوا رؤيته. ولهذا لما تجلى الله عز وجل للجبل خر موسى صعقا، فلما أفاق قال: سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قيل أول المؤمنين بأنه لا يراك حي إلا مات ولا يابس إلا تدهده، فهذا لعجز الموجود في المخلوق لا لامتناع في ذات المرء. انتهى كلامه رحمه الله. فمذهب أهل السنة والجماعة من أهل الإيمان بأن الله تعالى لا يرى في الدنيا، وأن المؤمنين يرونه في الجنة ويتنعمون برؤيته، بل ينسون كل نعيم برؤيته سبحانه، كما قال هشام بن حسان رحمه الله تعالى: إن الله تعالى ليتجلى لأهل الجنة، فإذا رآه أهل الجنة نسوا نعيم الجنة. نسأل الله تعالى أن يبلغنا ووالدينا وأهلنا وذرياتنا وأحبائنا ذلك الموقف الكريم العظيم والنعيم النظير، إنه جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.